السلام عليكم ومرحبا بكم. اليوم غادي نقدم لكم واحد الوصفه للوليدات الكبار. صراحه هذه هي الدواء ديال الكحه، لا ديال الالرجي ولا ديال البرد. هذه هي المعتمده عندي انايا لوليداتي. انا وليداتي عندهم الالرجي، وبطبيعه الحال عارفين الالرجي وشنو تيجي منها. الوغ جربت كلشي الدويات وهذا، مي هذا هو الحل اللي لقيته انا، اللي ولا معتمد عندي. ما كنستعملش في اغلبيه الاحيان، ما كنستعملش الادويه ديال لا فارماسي، وكنستعمل هاد الخلطه اللي كتبقى عندي دائما. صراحه كتكون عندي على طول العام، اللي افيكاس مزيان، كتحيد الكحه و ميم طون كتربي المناعه عندنا، كتقوي المناعه ديالنا. اللي في الحالات اللي كتكون الكحه كثيره كنستعملها 3 المرات في النهار، اللي كتكون خفيفه ومره واحده بالليل. غنقدم لكم دابا الطريقه ديال الاستعمال ديالها، كيفاش نوجدوها. كناخذوا الثومه ديالنا، هي من الثومه شريحه وزيت العود. الوغ تناخذوا الثومه تنقيوها، تناخذوا الشريحه ديالنا تينجف، كنديروها وسط منها فوالا بهذا حتى كنديروا الكميه كامله. كنديروها تتفور في الكسكاس. من بعد تفور مزيان، سواء هذا الكسكاس ديال فين تديروا سكسو ولا في الكوكوط. هنا كنزيدوا زيت العود المقدار الكافي، وكنطحنوه مزيان، كنطحنوا كل شيء مزيان، كيولي رطب يعني تيطحن غابيدمون، ما تياخذش لينا الوقت بزاف. فوالا كيولي على هذا الشكل ديال هاد لا بيوري ديال التين. وهذا حتى الوليدات داك المذاق ديال الثوم ما كيبانش نهائيا مع زيت العود. هو النصيحه انكم قبل ما تعطيوه ليهم، انكم ولا بدا خصكم تسخنوه شويه. السر هو في ديك تسخنوه شويه، هي اللي كيكون افيكاس اكثر. فوالا كنديروه في قنينه ديال الزاج، كنزيدوا عليه، كنحتفظوا به في الثلاجه مده طويله، تيبقى عندنا. فين ما تتقادى لكم لا كونتيتي ديروا كونتيتي اكثر.